السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على خير رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. بنرحب بحضراتكم معانا النهارده في حلقة جديدة من برنامج اوعى تكون منهم. معادنا النهارده مع صفة جديدة من صفات ربنا عز وجل ذكرها في القرآن الكريم. تعالوا نشوف. رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. ربنا عز وجل ذكر في الصفة دي ان في نوع من الناس دول للأسف عندهم دايما رضا بأقل درجة إيمانية. للأسف ما عندوش أي طموح إن هو يبقى في مكان عالية. غالب بيبقى طبعا رقم واحد ضعف همة، ما عندوش همة قوية تحمسه إن هو يوصل لأعلى درجات، إن هو يبقى أكتر واحد مثلا في بيته بيختم قرآن، أكتر واحد بيصلي قيام ليل، أكتر واحد بيسبح، أكتر واحد بيستغفر. همته ضعيفة جدا. عنده مشكلة إنه ما عندوش هدف، عايش في الدنيا كده، ما عندوش هدف قدامه ان عايز ابقى ايه، عايز اعمل ايه، عايز مثلا عايز احفظ القران مثلا، فحاطط خطه قدامي مثلا ان انا في 3 سنين هختم. عايز مثلا اخد اجازه في الفقه فبروح مثلا اشوف شيخ وابتدي اسمع فقه. عايز اطلع الاول في الكليه فبحط نظام مثلا انا كل يوم هذاكر مثلا من الساعه كذا الساعه كذا عشان اطلع الاول في الكليه. ما عندوش هدف هو ماشي عليه، انما عايش حياته النهارده زي بكره زي امبارح، عايش كده وخلاص. فعشان كده دايما ما بيوصلش درجه عاليه لان هو مش مرتب لنفسه حاجه. عنده مشكله في المعايير عنده بايظه. ازاي؟ الاهداف عنده والبطولات في حاجات هايفه، والحاجات المهمه بالنسبه له مش بطولات. يعني ايه؟ يعني يهمه جدا جدا مثلا ان الفريق بتاعه ياخد بطوله الدوري، دي البطوله عنده. انما ما يهموش مثلا ان هو يحافظ على 5 صلوات في المسجد. هو عنده المعايير مقلوبه. عنده لما هو يحفظ مثلا الفرقه بتاعته بالاحتياطي، ده كده يبقى واد بيشجع الفريق ومنتمي ومش عارف ايه، وشايف ان هو كده ده راجل سوبر هيرو. انما انه يحافظ على الصلاه مش فارق معاه. فالمعايير عنده اتقلبت بقى. فريق الكوره هو الهدف والبطوله، والصلاه مش حاجه. فبقى ده مكان ده، ما هوش عارف ايه صح وايه غلط، ايه الاول وايه التاني. المعايير عنده بايظه، مش عارف ايه قبل ايه اتحط قبل ايه. عنده ساعات يضيع شغله عشان خاطر مثلا يقعد على القهوه، مش عارف ان بيته وحياته اهم من القهوه 100 مره، ان شغله اهم من كذا. معاييره كلها بايظه. مش عارف. النهارده مثلا بيبقى اي واحد صاحبه في موقف يقف معاه موقف جدعنه ورجوله ومش عارف ايه، وبيرجع البيت يعامل والده ووالدته معامله زي الزفت. مش عارف ان والدته اولى من صحابه. يا ابني دول الاصل، دول اللي اتعاملوا كويس واهم من صحابك 100 مره. فعنده كل المعايير مضروبه في خلاط، ما هوش عارف ايه قبل ايه ولا مين بعد ايه ولا اي حاجه. طبعا عنده مشكله كبيره جدا، ما عندوش قدوه صالحه يبص عليها. ما عندوش مثال كده يقول ايه انا عايز ابقى زي ده. فلو سالته انت مين القدوات بتاعتك، يا الممثل الفلاني، يا لعيب الكره الفلاني، يا المغني الفلاني، هو ده القدوه. انما عمره مثلا ما يبقى فيه قدوه قدامه مثلا إيه، حد حافظ القران، حد امام مسجد، حد عالم، حد دكتور كبير متخصص، حد مهندس، حد مخترع. القدوات عنده بايظه. هو قدواته ناس هايفه وناس تافهه، ناس مالهاش اي لازمه في الحياه. هي دي القدوات بتاعته. انما القدوات اللي بجد اللي عملت حاجات لها تأثير في الدين، في العلوم الدنيوية الاجتماعية العلمية، دي عنده ولا يعرف عنها حاجة. فإذا دي من المشاكل اللي بتخلي واحد دايما في أقل درجة إيمانية، وده بيكون دايما من صفات المنافقين اللي ما عندوش همة إنه عايز يبقى الأول في كل الدرجات. يعني أحد التابعين كان بيصلي من قيام الليل فرجله وجعته، يعني فضل يصلي لحد ما رجعت. قام عامل إيه؟ جاب حاجة زي عصاية ضرب رجله، قال لها قفي، ما تقوليش انك وجعاني وهتقعدي. ايحسب اصحاب محمد ان يذهبوا به دوننا؟ والصحابه فاكرين ان هم هيخشوا الجنه مع النبي صلى الله عليه وسلم واحنا هنسكت؟ لا، ده احنا هنجتهد في العباده عشان نخش معاهم. فشايف بيقول نفسه ايه، بيحمس نفسه، ده انا عايز ابقى اكتر من الصحابه. عنده همه، عنده عزيمه. فاذا انت ليه برضه تبقاش كده؟ مبقاش ليه عندك همه، خاصه انت مش ناقصك حاجه، صحتك كويسه، سنك كويس، عندك كل حاجه تخليك الاول في كل حاجه، تخليك الاول في العباده، الاول في المذاكره، الاول في الكليه، الاول في كل المجالات. انت ليه راضي تكون قليل؟ ليه راضي تكون انسان قليل في كل حاجه؟ ليه دايما راضي انت اقل شيء، راضي انك تكون اقل مستوى من كل الناس في كل حاجه؟ انت اقل واحد في الصلاه، اقل واحد في قراءه القران، اقل واحد في العباده، اقل واحد في الصدقه، اقل واحد في كفاله اليتيم، اقل واحد في دراستك في الكليه، اقل واحد في برك في والديك. انت ليه راضي تكون وحش؟ ليه عايش تكون وحش؟ ما تخليك كويس. ايه اللي ناقصك؟ هتفضل لحد امتى دايما وحش؟ دايما انت القليل، دايما انت المثال السيء اللي كلهم بيبصوا بيه، دايما انت الحاجه اللي منكده على والدك ووالدتك، دايما انت اللي ابوك يقول يا اخي
كان نفسي ما يجيليش واحد زيك. ليه هتفضل كده؟ امتى هيجي يوم ابوك يرفع راسه كده قدام الناس ويفتخر ويقول ده ابني، ده تربيتي، ده خلفتي، ده نشأتي؟ امتى هتوصل المرحله دي؟ امتى هنيجي في مكان كده يبقى فيه ندوه عامه وتلاقي كل الناس في قاعه بتقول لك اتفضل عشان يكرموك لان انت احسن واحد في الجامعه، لان انت احسن واحد خلقا وعلما؟ امتى هتوصل المرحله دي؟ مش كفايه بقى انك وحش؟ كفايه وحش بقالك سنه واثنين وثلاثه واربعه وخمسه؟ كفايه بقى، كفايه بقى. وخد قرار دلوقتي، وفرصه انك في رمضان ربنا عز وجل غلق لك كل ابواب النيران، صفد لك الشياطين، الفرصه جاهزه، استعد وانطلق. مستني ايه؟ فبنقول لك من دلوقتي يلا انطلق، لان انت لو فضلت على كده فانت عندك صفه من صفات المنافقين، نعوذ بالله سبحانه وتعالى ان نكون منهم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.